هي قصة عشق ليلى والفنجر، واليوم راح نسردها لكم وراح نحكيها على اصولها. عاشق لم يعشق، ولكن الفكرة بالاصل عاشق جرب وعشق. هاي النكات كفيلة انه تاخذك من هذا العالم العالم ثاني مختلف تماما عن احنا اللي نعيش بيه، عالم مو عادي ابد. صح هو ادمان، والادمان شيء خطير، بس عندما يكون هذا الادمان هو شيء ايجابي. مجرد مثال بسيط حتى تتضح الصورة، هذا المثال احاول اختصر لكم به وقت كلش هواية وتعيش تجربة كلش مميزة وكلش جذابة تجذبك لهذا الطعم. اسم على مسمى، وكل اسم له تفاصيل وإلى نبذة ما خلص منها للصبح إذا نشرحها لكم، وراح نختصرها مجرد باسم واحد، وكل اسم له صفات وإله معاني لو نشرح منها للصبح هم ما راح نكمل. النكهة السحرية والنكهة الذهبية شيء من عالم العجاب، يعني نكهات أبد مو طبيعية، بس شكلها كفيل انه حتى ينسيك كل همومك. والسعر اصلا ما ينذكر، هاي شغلة ثمينة يعني حتى بالسعر ما تنباع. لا تعطي الامور اكبر من حجمها، وذني سعرهم بس 5000 علبتين.